عليكم السلام. سنتحدث في حلقات تبدأ من الآن في موضوع المتعة الجنسية للزوجة في الإسلام، وبعد ذلك في العكس بقى اللي هو في الدين السني. وهناخد حلقات طويلة. هنبدأ أولا في حق الزوجة في المتعات الجنسية في الإسلام، وده هياخد مننا حلقتين. نبدأ بالحلقة الأولى في هذا، ونحن الآن في الحلقة 73 من لحظات قرآنية. الله سبحانه وتعالى أعطى المرأة حقها في المتعة الجنسية من زوجها بأمر مباشر. جاء في قوله سبحانه وتعالى، نقرأ الآيات: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب المتوابين ويحب المطهرين ويحب المتطهرين. دي الآية 222. أنا بعتبر أن هذه الآية طبعا هي تجعل كما قلنا في حلقة سابقة أنه المحيض هو يمنع أو يحرم اللقاء الجنسي فقط، لا شأن له بالصلاة ولا إلى آخره. لكن فيما يخص موضوعنا هنا عن المتعة الجنسية للزوجة، أنا أعتبر أن هذه الآية الكريمة أساس في حق المتعة للمرأة، لأن المرأة يعني في هذه الفترة، فترة الحيض، بتعتبر شبه مريضة، وبالتالي لا يمكن أن تنال حظها في هذا الموضوع يعني. لكن أهم شيء أنه بعد الآية 222 آية 223 تتحدث بقى في موضوع حق المرأة أو الزوجة في المتعات الجنسية. يقول سبحانه وتعالى: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أن الله أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. الآية بتنقسم إلى الأقسام التي: أول حاجة نساؤكم حرث لكم، ثاني شيء فأتوا حرثكم أن شئتم، الشيء الثالث وقدموا لأنفسكم، الشيء الرابع واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. نساؤكم حرث لكم يعني هي الأرض الذي تزرع فيها نسلك، فهي الحرث لك، كما أن الأرض هي أم لك، فإذا هذه الزوجة هي أيضا تعتبر أما لك، يعني بمفهوم الحرث. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول: فأتوا حرثكم أن شئتم، يعني إذا بيضع الموضوع الأول في يد الزوج. طب ليه؟ يعني مش ربنا سبحانه وتعالى لم يقل فأتوا حرثكم أن شاءت، لأن الفرق هنا في الرغبة الجنسية بالنسبة للرجل والمرأة في أن الرجل حاجته للجنس حاجة عضوية، يعني هو يحمل الرغبة الجنسية بين خصيتيه وفي عقله، لابد أن يخرج منه يعني هذا المني إذا فاض. يعني هو الجنس فيه أساسي، خاصة من مرحلة المراهقة إلى بعد 40 إلى آخره، فلابد أنه يعني يخرج هذا الموضوع. بالنسبة له هو ده شيء أساسي فيه. بالنسبة للمرأة لو ظلت بعيدة عن الرجل دون أن يهمس إليها، دون أن يلمسها، دون أن كذا، دون أن يقترب منها، ممكن أن تنسى الموضوع. لكن بمجرد أن يقترب منها تبدو فيها الرغبة. من هنا فالإرادة الجنسية بتبدأ للرجل في الآية، يعني فأتوا حرثكم أن شئتم. طيب إيه بقى حق المرأة؟ قال لك: وقدموا لأنفسكم. كلمة قدموا لأنفسكم يعني لابد أن تقدم لها، أن تتقدم منها عاطفيا وجسديا، اللي هي مقدمات العملية الجنسية. وربنا سبحانه وتعالى يقول لك: وقدموا لأنفسكم. ليه؟ لأن إذا قدمت للمرأة بالكلام، باللمس، بالنظرة، بكذا في حقيقة الأمر هذا يكون لمصلحتك ولمصلحة زواجك ولمصلحة العشرة بينكما. من هنا كثير من المشاكل تحل، لأن معظم المشاكل الزوجية يكون الجنس سببا فيها. إذا بحث الأمر بطبيعته ستجد أن الموضوع أصله أن مثلا الزوج يأخذ حظه ثم يتركها في منتصف الطريق، يعني يشعرها بالذلة، يشعرها بالإهانة،
فتبتدي بقى تنغص عليه بقى في أمور تانية إلى آخره. فمن هنا يعني وقدموا لأنفسكم، هذا هو الموضوع الخاص في العلاقة الزوجية وحسن العلاقة الزوجية. وبعدين بعد كده واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. هنا بقى تذييل أو خاتمة الآية شيء مهم جدا. يعني هو يلاحظ أن القرآن الكريم فيما يخص تشريع المرأة بالذات بيركز على تقوى الله. إذا في سورة البقرة، في سورة النساء، في سورة الطلاق، التركيز على التقوى الله، يعني عشان تخاف من ربنا وأنت تعامل زوجتك، إذا كانت يعني مطلقة، إذا كانت في عصمتك إلى آخره. هنا التسجيل هنا مهم جدا جدا، لأن لم يكن فقط اتقوا الله، قال اتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ده كله يعتبر تأكيد على حق المرأة في متعتها الجنسية من زوجها. عليكم السلام.